غاز ماكو، ما يطل للمواطنين، والناس واقفة وماكو. العباس كفيلك احترقنا، صار لنا 5 ايام بدون. طلعونا الغاز. المسؤول هنا يقول لك والله نسوي. طلع الغاز من السيارات، يبيع القنينه على 9 على الشارع. للمطاعم ولا للمعامل. برا شوف الوالد وش صار فيها بالحسين. يعطونا للوكلاء، يبيعونها ب 15 للمطاعم والمواطنين هاي واقفة هنا. الشرطي، جناب الشرطي المفوض هذا يقول مالكم غاز، تطلعوا برا، مالكم غاز. هاي معمل الغاز وهاي الناس. خلي شوف الفرح مال ابو صخير هذا، شوف الحكي الصاير به هنا. هاي الناس لازم سرة ويقولوا لهم خلص الدوام، والوكلاء جاي ياخذون يبيعون برا ب 15 القنينه للمطاعم، وهاي المواطنين لازم سرة، يقولوا لهم ماكو غاز. إيه. ساعة ب3 سدوا الباب، وهاي مثل ما تشوفون الناس، حتى هاي النسوان جاية خطية.